اسباب هو الموت. لا بس انا اقول لك يعني دعوة الام مصيبة. إيه. والله تأذي. انا يدي حنش ذيك السنة. إيه. من مات هم دعت عليه امه. اي يابا والله قالت لكون بهاي الدراجة المشتريها الجاوة مالته شاده جاوة مشتري له وسودة وتايراتها 900 مالت ايفا بعد. ايه والله قالت له حنيش كون تروح ما تريد حنيش. قال طز بيك يوم شيلها. مشى 300. زين مشى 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 وصل ال 500، طق لك اول بيت، طق لك ثاني بيت، طق لك ثالث بيت، طب البيوت، طب اللواين، طق له سيارتين، طلع منها وهاي ريم وقصتها، ومن الريم النوب طفر هش من فوق الغطار، ومن الغطار ردم لك النوب بخره تبليط والنوب ويالك واك ويك واك وبالجامعة، ويطب لك من الجامعة يطلع على المخازن، ومن المخازن النوب يطب العسافيه، ومن العسافيه ويردم لك بصورة الرئيس. وانفشق راسه بالنص، وصل ظلت بصورة الرئيس ووصل يا ابوها. قالوا ما تحنش خرب بيتي ما والله، وجت لك العالم كل واحد جايب له تابوت. اي يابا وكله صاج وسيسب. شو يسوون يا بشيني هاي؟ واحد ياخذ صبعه، وواحد ياخذ ريله، وواحد ياخذ ايده. اي يابا والله زين اقول لك انتم يعني سويتوا فاتحة غير؟ ها؟ سويتوا فاتحة؟ والله سوينا فاتحة اول يوم. إيه. استخلاص. الرمي بيش الرمي؟ رمي 57 غاذفات كله انفلاء. السلام. جتك الوادم منا عراضه ومنا عراضه، وهي اشتغلت المذنب، هذا اللي يرمي علينا وهذا نحن نرمي عليه، وكله قاذفات. ايش قد ظلت الفاتحة؟ كم يوم الفاتحة؟ 12 يوم، طول الشادر منا والشمعه. زين سلامة الله، ليش توزعون مثل ما تقول؟ مع تحيات امانه بغداد ماكو.